تيم بخام زام رمضان قيم ذو بخام وتفغرر برا parce que ربي يحمل وين تاكي لو كاين ذي مسلمن لو كاين ماشي ذي رومين ماشي ذو ذاين ولذا alors وين كيون وين الطريقة وذاين اكياون جهنم لو كاين ذي مسلمن ونحمل جهنم. alors ثورة من فغس فوا ولا ربي اقل نغذي جهنم من دونك ثلاث جهنم من دونك خيرك ربي ومن عرض عن ذكري فله معيشة ضنكا معيشة ضنكا جهنم من دونك وليد وقيت العذاب ربي ولا ثر ربي ناس غير تتصال تخدم ذوك وخامة تدعو ربي تدعو الخير تمورتيس تسقني وراويس الحاجة إلهان. les jeunes les jeunes les jeunes les jeunes les jeunes les jeunes الرجال سنين خليكم من الزطلة جيت الحوايج ولا نارا خدمة ثمورة نون الحرقة هذه ما كاش منها. ايوه لازم هذو حنا نحاوزوهم ماشي هما يحاوزونا ان شاء الله. خرج nous les Algériens ماشي هما. صح فهمت؟ كي تروح الباليه تكتب بالشعب وعي للشعب، حنا اللي نقروا، حنا اللي نبنوا، حنا اللي كلش. ان شاء الله. فهمت؟ وحتى قانونيا c'est nous qui commande ماشي هادو طحنا هادو. هادو حنا عطينا لهم فرصة، حنا اللي سكتنا عليهم. تروح تلقى واحد يجي من ولاية مثلا براح يجي للجزائر يدير براكه فوضوي باش يعطوا له السكنة، علاش ما يعطولوش في بلاده؟ علاش يدير حتى يدير الفوضى باش تعطي له السكنة؟ ها؟ باش ياكل الخبز حتى يهرب هراقه في البابور، يا يموت يا يحيى، علاش ما يخدمش هنا في بلاده ويخدم بلاده؟ وهذو اللي راهم دايرين شركات في الخارج علاش ما يديرهمش لهنا ويخدموا يخدموا خاوتهم؟ بلاد الخيرات. ايه لا لا même حنا شعب جزائري راهم كاسبين الخارج، وعلاش ما يجيش لهنا يدير؟ ايه والطبيب عندنا الدولار نخلصوه بالدولار، نجيبوا الشيوخه من الامريكان يقرونا، وراه المشكل عندنا الدولار عندنا الخير. ايه تجيب لي انت الشناوه يدير لك صبابط بالجلد تاع الطومبات بالقطوطه بكذا، علاش ما نجيبوش les Allemands؟ علاش ما نجيبوش دول المتقدمين باش نتقدموا؟ نجيبوا حنا اللي ياكلوا القطوطه والكلاب باش يعلمونا نولوا ناكلوا القطوطه والكلاب. خلونا من التمسخير تاعكم لازم نتقدموا. ما نولوش اللور. 2019 في بلاد تاع الخير والشعب تاعها فقير. 1500 مليار كاع يفتحوا الشركات. هما غلقوا الشركات وداروا مشاريع ربوية، l'ANSEJ. و l'ANSEJ واحد في citoyen في قسنطينه عطاو له 140 مليار، l'ANSEJ 140 مليار. وريبه في ريبه البنوك والدنيا، اي خبيث دير له بلاصة directeur يقرا ما يقراش، المهم كون خبيث وخلاص، واحد بلي تكون خبيث بلي تخدع الشعب هذا يطلعوك في ال grade. ساعة تحب الشعب يدخلوك الحبس ولا يقتلوك كما داروا البوضياف. وين تكون كيما هما. ها؟ وين تكون كيما هما.